السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساءكم رزق واطمئنان وحب وسعادة. أهلا بكم معايا في الوصفات الطبيعية من أسرار الصيدلية الخضراء. اليوم جبت لكم وصفة أكثر من رائعة للأطفال الرضع، للحساسية، الذين يعانون من الحساسية، الصدر، الأنف، البلغم، كل شيء. هذا الكمون كما ترون، جبت الكمون قوي قوي جدا، حتى رائحته قوية. ما عليكم غير تابوني للقناة وتفعلوا لي الجرس باش نتشجع. نروحوا للوصفة. كما شفتوا جبت الكمون، قليته ودرته فوق النار وغليته، وراح ندقه معاكم. كما راكم تشوفوا الكمون مفيد جدا للأطفال الذين يعانون من الحساسية الصدر. فكنا دائما تعودنا أنه الكمون يكون حاضر دائما، اللي راهم يربوا في الأطفال دائما تعودنا أنه الكمون يكون حاضر في بيتنا دائما. كنا لقاز الأطفال كي يزيدوا بيبي هكاك يبكوا نديروا لهم الكمون يرقدوا. عفوا، الكمون أكثر من رائع، بإذن الله سترون الشفاء. اللهم اشفي كل مريض، اللهم عافي كل مبتلى يا رب العالمين. شفتوا كيما معايا راني قليته في المقلة، قليته مليح يطلق واحد الدخان، واحد الرائحة قوية قوية وزاكية. فجربوه ماكمش راح تندموا. كيما شفتوا راني قليته ونحكمه بالمهراز، راح ندقه بالمهراز حتى يولي غبرة على شكل غبرة، وماشي غبرة حتى نرحوه معليش. المهم يطلق شوية هذيك الريحة تاعو، ويتفتت هذاك الحب باش يقدر يخرج المفعول تاعو. ديروه لأطفالكم راح تلقاو نتيجة. مام هو يفيد فيها لصدرها لوليدك، ويزيد يخرج له لي غاز من كرشو في نفس الوقت. الكمون رائع. شفتوا كيما راني ندق فيه هكذا بالمهراز شويه شويه برك. سهل، دقيقات وسليم، ماشي ما يشدش معاكم مام با نصف دقيقه. نجيبوا كومبريس، شوفوا كيما راكم تشوفوا كومبريسه، نعمروها ونحكموا حليب تاع الصدر تاع الام، نغطسوا في الحليب تاع الصدر تاع الام ونديروا له في فمه يشرب. نغطسوا في الحليب ونعصروا له في فمه يشرب. الوصفات ندير في الليل لأنه يضربهم الريح عليها، خاصة الوصفة الثانية اللي حنقولها لكم هو أنه تحكمي هذه نفسها تاع الكمون، تغطسيها في زيت زيتون وديريها لها على الملغيغة وتحزموا لهم بها بتشليقة هكذا إلى الصباح. غطوهم لأنه ماشي مليح يزيد يضربهم عليها الريح هكا، وجربوها ما راكمش راح تندموا. المهم أحبابي، إن شاء الله نكون وصلنا لنهاية الفيديو. إن شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد وفي حب وسعادة يا رب العالمين. معليا غير نقولكم تهلاو في روحتكم، أبونيو للقناة باش نتشجع، وسلام.